السلام عليكم الزول في الاول، مرحبا بكم معنا toujours من محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم حبيت نوريكم شوية les salles à manger اللي كثر الطالب عليها بزاف في les commentaires قريناهم، واليوم رانا حضرنا لكم plusieurs tables salle à manger، فيها six chaises، فيها ال huit chaises، وفيها حتى ال quatre chaises تاع الذيق. نبدا لكم ب table salle à manger huit chaises، هي الاولى ovale لي toujours هي مخدومين كامل بال hêtre. واش راح نوري لكم؟ ما عندناش ال bois rouge في ال salle à manger، رانا toujours في le hêtre. ال table six chaises هذه كيما راكم تشوفوا مخدومة bien bien finie، مخدومة style ovale، قاعدة زجاجيه من الفوق، مخدومة في ال teinté plus كيما يقول لك مخدومة كامل ب le bois hêtre، ما شاء الله bien bien finie. الطابله هذه اللي خدمنا لكم capitonnage تاعها في ال anti-tache، وعندنا même six chaises تاعها، حاب يقول six chaises تاعها تاع ذيك صغيرة تساعد الناس اللي عندهم les appartements. شو شحال شابه، شو ال pied تاعها، روح شو تصور لي ال pied تاعها من هنايا، شو ال pied تاعها حاجة خشينه خشينه وحاجه bien bien finie. السعر تاعها اللي راهو ب 14 مليون و800، وكيما نقولوا اتصلوا رانا نساعدوكم ونوصلوها لكم من عندنا. نولي ال table هذه، ال table هذه في ال iPhone six chaises ثاني bien finie، خدمنا لكم هنا شوف ديكور جديد، la finition même la couleur، la couleur ما شاء الله حاجة اللي باهيه، قاعدة زجاجيه من الفوق، قاعدة زجاجيه. شو les pieds تاعها كيف مخدومين style L bien fini، وخدمنا لكم بال flammage لهنا، هاو ال flammage كامل كيما راح تشوف لهنا، راح تشوف لهنا وراح تشوف لهنا كاع بال flammage. هذا ال table salle à manger للسعر تاعها راهو 12 مليون 800، même ال capitonnage في ال anti-tache. شوف كيف خدمنا لكم الكرسي، كرسي شوف يجي هنايا مقوس و le bois hêtre، حاجة اللي ما تخافوش منها خوتي خواتاتي. ال table barreaudage، كاين barreaudage طويل وكاين barreaudage demi barreaudage، حنا نقولوا له demi barreaudage. وشنو هنا ثاني خدموا لكم هنايا بال design، شو كيف مخدوم ثاني هنا شغل مقوس ويجي فيه design هنا في ال pied، حاجة باهيه، قاعدة زجاجيه من الفوق bien bien finie، la finition ما شاء الله. les tables salle à manger من محلات اثاث ثقة، ادي غمض عينك، ادي غمض عينك. ال pied تاعها شو شحال خشين، شوف شو ال pied تاعها، شوف ماشي pied صغير ولا pied، اروح انت ورفد الطابله، حاجة ثقيلة ما شاء الله. السعر تاعها راهو 12 مليون 800. طابله واحدة اخرى toujours في ال six chaises، هذا الخطرة داروا لكم style design هنايا ب l'incision كامل بال flammage داخل بال noir، capitonnage هنا في الظهر كيما نقولوا على تزويقه شابه. شو la finition لهنايا، la finition même الكرسي تاعها باهي. شو l'avant تاع الكرسي تاعها كيفاش يجي style gazelle، ودرنا لكم قاعدة زجاجيه من الفوق كيما نقولوا حنا في ال blanc، حاب يقول miroir ليبان باش تشوفوا من تحت le bois تاعها، le bois تاعها حاجة ما شاء الله toujours le bois hêtre. السعر تاعها اللي راهو 12 مليون 800. table طارق 4 chaises 6 chaises huit chaises من هذا المنبر خونا تاع غردايه، بارك الله فيك لحضورك المحل وبالبركه عليك على كامل السلعة اللي ديتها، حاجة باهيه. هاو هذا خونا هاو دا 4 chaises هذه ودا 6 chaises تاعها le même couleur، حاب يقول demanda le même couleur. السعر تاعها اللي راهو 9 مليون 800، table 4 chaises 9 مليون 800. نروحو barreaudage complet، حاب يقول barreaudage اللي من الفوق للتحت، هاو الظهر تاعها barreaudage من الفوق للتحت. بعد ما وريتكم ال demi هذه طابله كيف كيف كيما الاخرى، وشنو الكراسة يتبدلوا. السعر تاعها راهو 12 مليون 800، قاعدة زجاجيه من الفوق بال teinté le bois hêtre. كيما انا نقول لكم احنا السعر ديروا في بالكم باللي النقل مجاني من مؤسسة اثاث الثقة. عندنا table huit chaises كيما راكم تشوفوا فيها، table huit chaises طابله بحر الله يبارك، طابله تاع عائلة وبحر، دارت 14 مليون 800، مخدومة toujours ب le bois hêtre. شو la finition capitonnage في ال marron، حاجة ما شاء الله. شوف كيف مخدومة. تجي toujours هنايا demi-cercle مقوسه، حاجة bien finie. هاو الظهر تاعها، كرسي كامل في le bois hêtre. الطابله ودرنا لكم كيما قلنا لكم كالعادة قاعدة زجاجيه من الفوق، حاجة ما شاء الله. زيدوا تبعوني، راح نزيد نوريكم trois tables ولا quatre tables اللي راهم واجدين لتحت، ومن بعد نختموا. كما قلت لكم خاوتي، بعد ما وريتكم les tables في ال premier étage، رانا في ال rez-de-chaussée. la table هذه في ال géant six chaises، كي نقولوا حنا géant صدقوني غير ال métrage تاعها تاع huit chaises، بصح هي six chaises. علاش داروها six chaises؟ parce que les chaises تاعها شو كيفاه مخدوم، يجي عريض بزاف. شو la finition، شو la finition، طابله اللي باهيه باهيه بزاف، قاعدة زجاجيه من الفوق، le bois، bois hêtre، la finition كيما قلنا لكم من محلات اثاث الثقه، toujours حاجة اللي تساعدكم وحاجه اللي تفرحكم. la table هذه اللي دارت 14 800، 14 مليون و800، toujours كيما قلت لكم مع النقل. وهذه toujours من صنع محلات اثاث الثقه. شو ال pied تاعها خويا؟ شو ال pied تاعها؟ اي صورها روح. شو la finition، شو ال pied تاعها؟ حاجة باهيه، حاجة bien bien finie. قاعدة زجاجيه من الفوق كما قلت لكم، واسعة كبيرة خوتي، كبيره. هذا لازم يكون عندك وسع parce que الكراسة تاعها عراض بزاف. اروح نزيد نوري لك table guitare. table guitare كما راكم تشوفوا، كان table guitare six chaises ثاني géant، كبيرة كبيره، حاجة ما شاء الله، حاجة واسعة واسعة بزاف. هاو الكرسي تاعها على هذيك اللي الطابله toujours واسعه. table guitare هذه اللي toujours درنا لكم هنايا design Versace، design Versace هنا. وفي الكراسة تاعها، في الكراسة تاعها شوف الكرسي تاعها، زيد صور لي الكرسي تاعها هنا. هاوليك ال visage تاع الكرسي اللي مديكم تاع ال Versace، capitonnage تاعها في ال anti-tache، قاعدة زجاجيه من الفوق، قاعدة زجاجيه من الفوق، حاجة اللي باهيه. تشوفوا حنا même حنا زبطنا لكم بالكراسه والطوابل تاعها، حاب يقول même طباصاهم كاينين هنا حاضرين. pied تاعها كيما راكم تشوفوا حاجة عريضة، pied تاعها حاجة عريضة. و même لاسين هنايا درنا لكم هنا ثاني design حتى لداخل، تشوف الداخل فيها design تاع toujours تاع الفيرزاتشي. طابله ما شاء الله اللي السعر تاعها راهو 12 مليون 800. بعد ما كانت غايبة table guitare، اليوم راهي حاضره بقوه. table guitare 12 مليون 800. نولي table quatre chaises تاع ذيق، هذه table quatre chaises تاع ذيق ovale ou plutôt rond مدوره، حاجة ما شاء الله bien finie، قاعدة زجاجيه من فوق مخدومة كامل بال hêtre. اللي كيما يقول لك nouveau marié عنده un petit salon يستعمل طابله quatre chaises، منين يفتح ربي يعرض كاع الناس بانو و la famille. راكم في محلات اثاث ثقه، toujours تخمم عليكم. la finition تاع الكرسي هاو قدامكم، حاجة bien bien finie. السعر تاعها اللي راهي 8 ملايين و800، 8 مليون 800. كيما قلت لكم من الفوق table ovale، table ovale هاي قدامكم، table ovale راهي قدامكم ال six chaises، حاجة bien finie. هاهم كيما يقول لك les clients الخدامين تاعنا الله يبارك وربي يحفظهم، راهم يوجدوا لك في السلعة اللي راح تزيد تدخل دركا، راح تزيد تدخل وحده quatre chaises، quatre chaises carrées تاع صالون ما شاء الله. هاي لك الطابله، شوف الكرسي تاعها كيف مخدوم، شو la finition. هذه في ال ovale السعر تاعها راهو 11 مليون 800، 11 مليون و800 مع النقل جميع الولايات. اتصل وصلها لك للدار وخلص الدار. شو le pied تاعها كيما ال huit chaises كيما ال six chaises. وراكم كامل معروضين للفطور من محلات اثاث ثقه، رانا وجدنا لكم كيما يقول لك العرضة راهي هنا في محلات اثاث ثقه. واش نختم لكم في الاخير، راح نقول لكم غير بارك الله فيكم على المتابعة، بارطاجيو لنا الفيديو هذا، خلي la famille اللي خاصته طابله راهو هنا في محلات اثاث ثقه.